السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مرحبا بكم في مطبخ إحسان. اليوم إن شاء الله بغيت نقدم لكم البطاطا الحلوة مشوية في الفران بطريقة جد مبسطة وسهلة. كتجي معسلة وطيبة بحال الزبدة بلا ورق الألمنيوم بلا ما. كيف كتعرفوا هذا هو الوقت ديال البطاطا الحلوة، كنتشهاوها وبعض المرات ما كنعرفوش كيفاش نستهلكوها. بالنسبة ليا هذه هي أحسن طريقة. هكا كتحافظ على الفيتامينات اللي فيها والأملاح المعدنية، كتستحق تجربة. كنتمنى تعجبكم، بقاو معايا لآخر الفيديو. كيف كتلاحظوا معايا خديت واحد الكمية ديال البطاطا الحلوة اللي كتكون على هذا الشكل هذا، تقريبا عندي 2 ديال الكيلو. بالنسبة لكم غديروا الكمية اللي كتفضلوا. درتها في واحد الإناء، غنضيف عليها الماء الكافي وغنخليها ترطب تقريبا واحد نص ساعة، هكا يسهل علينا باش نغسلوها مزيان من التراب اللي فيها. تماما. خديت واحد الطاوة اللي كتدخل الفران، غنستف فيها البطاطا. الفران شعلته من قبل على نار مهيلة باش ما تحرقناش البطاطا من الوجه ديالها وتبقى خضرة من الداخل. بالنسبة للفران شعلته من التحت ومن الفوق، الطاوة غندخلها للوسط وغنرد البال مزيان باش ما تحرقليش، نقلبها مرة مرة حتى طيب مزيان وطلق العسل ديالها ونرجع معكم. هانتوما كتشوفوا معايا البطاطا ديالنا كيفاش جات طيبة على حقها وطريقها ومعسلة بهذا الشكل هذا. راقبتها مزيان بلا ما تحرق بلا والو، تقريبا ساعة ديال المكانة. بالنسبة إذا كانت البطاطا صغيرة في الحجم ما غتاخدش معنا وقت طويل. بقاو معايا في طبق التقديم. هذا هو الشكل ديال البطاطا الحلوة مشوية في الفران بلا ورق الألمنيوم بلا ما، كتجي معسلة طيبة بحال الزبدة وبطريقة ساهلة، كتوجد في أقرب وقت. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، أكيد إلا جربتوها ما غتشبعوش منها. كنشكركم على المشاهدة وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله. مع السلامة.